مرحبا حبايبي، هواية سألتوني تريدون علاج للسعال أو الكحة، لأنه هسه داير هاي السعال هواية للصغار والكبار. قبل فترة نزلت لكم مشروب كلش رهيب، واستفاديت أني من الناس من هذا المشروب، وبعدها سويت هاي الوصفة همينة كلش ارتاحت عليها أكثر شي لأنه ظل عندي سعال. فشنو اللي نحتاجه؟ هنا عندي 3 معالق من الراشي، ناخذ حبة البركة أو حبة السوداء، تريدوها مطحونة تريدوها حبوب، إذا للأطفال طحنوه حتى يقدرون يتناولوه. هنا عندي معلقة من العسل ومعلقة من زيت الزيتون، راح نخلطهم كلهم مع بعض. خلينا كل المواد مع بعض، والعسل أي نوع متوفر عندكم من العسل نخلطه بهذا الشكل، وناخذ معلقة الصبح، معلقة الظهر، معلقة بالليل، 3 مرات باليوم، وإن شاء الله راح تتخلصون من السعال وراح تشوفون كلش فرق رهيب رهيب عندكم وكلش طيبة. قلت لكم حبة البركة إذا للأطفال اطحنون لهم إياها حتى ما يحسون بيها، وهذا تاخذوها 3 مرات باليوم وراح تشوفون الفرق، فرق رهيب، وراح تخلصون من السعال 3 مرات باليوم، والأطفال اطحنوا لهم إياها لحبة البركة. وصحة وعافية للجميع.